في عالم المصارعة في أسماء صنعت التاريخ وفي أسماء غيرت الصناعة، لكن في اسم واحد ارتبطت مسيرته بحلم صعب يتحقق لكن ما كان مستحيل. I will come back bigger, faster, stronger and hungrier than ever before. And God damn it, I will prove exactly why I am the best in the world. رجل امتلك كل شيء: الموهبة، الكاريزما، اللسان الحاد، وحب الجماهير الوفيه، لكن في كل مرة يقترب فيها من تحقيق حلمه يبدأ ينهار من جديد. قبل 5 أيام في راس المانيا 42 تصدر سي ام باك حدث الرئيس الثاني على التوالي أمام رومان رينز، لكن هذه المباراة هي حصاد رحلة بدأت قبل 20 سنة، رحلة مليئة بالطرد والإصابات والإحباط. خلونا نبدأ بالرحلة. بعد رحلة العظيمة في ROH وخروجها من الشركة كبطل، بانك دخل WWE في 2006. شفناه في براند ECW بعد ما اشتراه فينس ماكمان. كان شكله مختلف عن الجميع، تاتو يغطي جسمه وما كان من ستايل المصارعين اللي يحبهم فينس ماكمان، لكن بانك فرض نفسه بموهبته وفاز بالحقيبة موني إن ذا بانك مرتين ورا بعض وصار بطل العالم. لكن هل هذا الشيء كان كافي؟ الحقيقة السيئة انه كان بطل بالاسم لا اكثر. فينس ماكمان ما كان يشوفه بنظرة الواجهة ابدا، وكان دائما يهمش في العروض الكبيرة. بانك كان يحس انه صد فراغ مو اكثر، وهذا الاحساس بدأ يكبر كل ما يمر الوقت. وصلنا لسنة 2011، اللحظة اللي غيرت تاريخ المصارعة وتاريخ بانك مع الشركة. البايب بومب. بانك جلس على المدخل وقال كل اللي كان في خاطر المشجعين، وتحول من مصارع إلى صوت من لا صوت لهم. Been the best ever since day one when I walked into this company, and I've been vilified and hated since that day because Paul Heyman saw something in me that nobody else wanted to admit. That's right, I'm a Paul Heyman guy. The program, I'm barely promoted. I don't get to be in movies. I'm certainly not on any crappy show on the USA Network. I'm not on the poster of WrestleMania. I'm not in the signature that's produced at the start of the show. Attention. Do I have everybody's attention now? وبعدها بدأت أطول فترة حمل لقب للعالم في العصر الحديث، 434 يوم قبل ما يكسره رومان رينز بطل العالم والأكثر شعبية لأكثر من سنة كاملة. ومع كذا في راس المانيا 28 و29 مين اللي كان يصدروا الباستر؟ كانوا جون سينا وذا روك اللي ساحب على المجال عشان هوليوود. بانك اللي كان يقاتل كل عرض ويقدم كل اللي عنده، ما كان ينحط حتى في البوسترات، رغم انه في 2013 لعب ضد اندرتيكر في المانيا. وهنا لازم نتوقف لانه هذه المباراة كانت تاريخية. الدخلات وخاصة دخلة اندرتيكر كان شيء تاريخي ما ينوصف ابدا. مباراة كانت هي الافضل في العرض، لكنها كانت في منتصف العرض وما كانت المين ايفنت. هنا بانك استوعب مهما سوى ما راح يوصل لاي مكان، وهنا وصلنا ليناير 2014، اول عرض شهري بالسنة، الرويال رامبل. بانك دخل مباراة الرامبل وهو مريض ومصاب في ظهره وتعبان نفسيا، بس الشركة كانت تضغط عليه يصارع وهو مصاب، وكان مجبور يوافق. لكن اللي دمر كل شيء لما عرف ان خطة راس المانيا 30 هي مواجهة ضد تريبل اتش، مو المين ايفنت اللي كان يحلم فيه. خرج من الرامبل عن طريق كين، وبعدها خرج من الشركة، وهذه كانت آخر مرة نشوف فيها بانك في WWE اللي طردته في يوم زفافه. I am the best wrestler in the world. I've been the best ever since day one when I walked into this company, and I've been vilified and hated since that day. This is my ring! I own it, and I've proven it time and time again against any single superstar who has stepped foot in this ring and put me to the test. And I'm talking about the John Cenas. I'm talking about the Rocks. I'm talking about the Undertakers. I am the best wrestler. I am the best talker. I am the best technician. I am the best brawler. And I don't say these things from a place of insecurity, and I apologize for your lack of self-confidence, but I say it because I am it when I'm speaking.
I have proved to everybody in the world that I am the best on this microphone, in that ring, even in commentary. Nobody can touch me. خروجه ما مر بهدوء لأنه لمدة 7 سنوات كان في قضايا ومحاكم، وبان قال ما راح يرجع نهائيا وحاول يجرب يدخل UFC لكن كانت محاولات فاشلة، وخلاص مستحيل بانك يرجع للمصارعة بشكل نهائي إلى ما وصلنا لسنة 2021 بداية عرض AEW Dynamite. اسم واحد يتردد في القاعة بانك رجع من جديد للمصارعة بعد 7 سنين وعن طريق AEW. لا كذاب كذاب، ما رجعت عشاننا نصاب. قدم عداوات ومباريات جميلة وفترته كانت رائعة وحقق لقب AEW العالمي، لكن زي ما نعرف مو كل شيء جميل يكمل، لأنه بعدها بدأت المشاكل خلف الكواليس وإصابات متكررة وصدام مباشر مع الإدارة وبعض المصارعين وأبرزهم جاك بيري. من بعد هذه اللحظة الكل قال هذا الرجال مش كيرجي وما في أحد رح يشتغل معاه. نوفمبر 2023 عرض سيرفايفر سيريس في شيكاغو. See you back in a squared circle? No. Never? No. Wow. Never, ever. Never, ever, ever. Been the best ever since day one when I walked into this company, and I've been vilified and hated since that day because Paul Heyman saw something in me that nobody else wanted to admit. That's right, I'm a Paul Heyman guy. العودة اللي كانت مستحيلة صارت حقيقة. بانك رجع بهدف واحد عشان يكمل حلم المانيا أخيرا، إدارة جديدة ببيئة جديدة وطموح أعلى وأشهر وأكثر العداوات شخصنة في تاريخ العصر الحديث، درو ماكنتاير ضد سي ام بانك. درو كان يستفز بانك بكل عرض ويطقطق على إصابته لفترة طويلة إلى ما وصلنا لراسلمانيا 40. درو واجه سيس رولينز على لقب العالم للوزن الثقيل وفاز درو بعد مباراة قصيرة مجرد عداوة إلى هوس كل واحد يلاحق الثاني بكل عرض، وبعد عدة نزالات تحددت بينهم مباراة في عرض باد بلوت داخل قفص الهيل إن سيل. مباراة دموية وعنيفة وبنظر الكثير هذا أفضل نزال هيل إن سيل في التاريخ. فاز فيها بانك، لكن الأهمية هنا مو فقط فوز بانك، لكن الأهمية هو إن بانك أثبت للجميع وللإدارة إنه جاهز ومتعافي ويقدر يتحمل مسؤولية القمة من جديد بعد غياب. والقمة اللي بنتكلم عنها هو هذا الأخ الدب بول هيمن. بول هيمن هو الوايز مان حق رومان رينز اللي بنفس الوقت سي ام باك كان بول هيمن جاي. رحلة 141 بدأت بين الثلاثي من الرامبل إلى الشامبر والتاريخ القديم اللي بينهم، كل طرف فيهم يحاول يثبت إنه الأفضل، والرابط المشترك بين بانك ورومان كان بول هيمن اللي قال إنه عنده وعد أو معروف لسي ام باك ولازم يسدده، وهذا المعروف وعده فيه بعد ما وافق سي ام باك يشارك في سيرفايفر سيريس مع بلود لاين الأصلي بعد طلب من بول هيمن، وهذا المعروف ما حد يعرفه إلا بانك وهيمن. سيس رولينز كان يشوف بانك سرطان في غرف الملابس، ورومان رينز كان يشوفه مجرد شخص من الماضي يحاول يسرق الأضواء من الجيل الحالي. Roman Reigns, you messed up. You should have let me finish CM Punk when I had the chance. I haven't slept well in the past few days, mostly because of the uncertainty surrounding myself and my road to WrestleMania. See, what I wanted to do was win the Royal Rumble, and I didn't. Then it became what I needed to do was win the Elimination Chamber. But Seth Rollins screwed me at Elimination Chamber. The two men who want to stand in my way and stop me from getting what I want gotta go. Last month at the Rumble, CM Punk screwed me. Last month at the Rumble, Seth Rollins tried to kill me. It's not about him.
It's never been about him. It's about you and me. It's always been about you and me. We came into this company. There is no you without me. There is no me without you. And we cannot coexist in the same space at the same time. Triple threat match. Talk about a big fight, Pat. What's the favor? I'm gonna force you, my tribal chief, because at WrestleMania, in the main event, in my corner, your wise man, my best friend, Paul Heyman. Wise man, Yes, my tribal chief. let this desperate fool down easy, will No, my tribal chief, I can't do that. I promise you, I am gonna put a beating on the tribal chief, Roman Reigns. I am gonna whip Seth Rollins' ass at the main event of WrestleMania. The solution for all of us, for everyone involved, would be if you just removed yourself from the situation entirely and let me and Punk and Roman battle it out at WrestleMania for the soul of this industry. Don't put your damn hands on me again! CM Punk here. في سماك داون شيكاغو قبل المانيا، هيمن أكد لبانك إنه راح يرد له المعروف ووعده راح يصدر المانيا، وأيضا راح يكون على زاوية سي أم بانك. وبكذا رسميا سي أم بانك يصدر المانيا لأول مرة في تاريخه مع رومان رينز وسيس رولينز. راس المانيا 41 في لاس فيغاس، اللحظة اللي انتظرها بانك 20 سنة لأول مرة راح يدخل سي ام بانك المانيا، لكن هذه المرة كآخر مباراة في العرض في المان ايفنت لليلة الأولى. مشهد دخوله في ديك الليلة كان يختصر كل الطريق اللي مر فيه عشان يوصل لهذه اللحظة. لعب المباراة، لكن دائما مو كل فرحة راح تكمل. هيمن طلع الكرسي وساعد بانك، لكن بلحظة مفاجأة غدر فيه واعطاه لرومان رينز اللي بدوره ضرب سي ام بانك بالكرسي، وقبل ما يكمل ويضرب سيس رولينز غدر فيه بول هيمن عشان هيمن يقلب على الاثنين ويتحد مع سيس رولينز اللي ضرب رومان رينز بالكرسي، وصبت رومان رينز وفاز بالمباراة. صح بانك ما فاز بالمباراة، لكن على الأقل حقق حلمه، وهذه مجرد البداية فقط، لأنه في هذه السنة بعد ما حقق لقب العالم للوزن الثقيل راح يصدر العرض ضد رومان رينز اللي فاز بعد الرويال رامبل في السعودية، وراح يصدر العرض للمرة الثانية على التوالي. لكن هذه المباراة مباراة فردية على اللقب، في عداوة تدخل فيها عائلة رومان رينز اللي بانك حاول يقلل منهم في عروض الرو. وصلنا للمين 42 ومباراة بانك ورومان رينز في المان ايفنت. دخلت رومان ثيم حق الترابل شيف، ودخلت بانك بأغنيته القديمة في الار او اتش. وبعدها شفنا ملحمة تاريخية بين الاثنين. بانك ورومان قدموا واحدة من أفضل نزالات المين ايفنت في المانيا عبر التاريخ، شالوا المانيا كامل على ظهرهم، وفي النهاية فاز رومان رينز بعد ما جسد بانك خذله وما قدر يكمل بسبب العمر والتعب، ففاز رومان رينز بالمباراة وفاز باللقب. لكن مو هذا الشيء الوحيد اللي صار في المانيا.
the story of a real-life beast. My client, Brock Lesnar, will defend the Universal title on April 7th at WrestleMania. Why is this WrestleMania different from all other WrestleManias? Because at this WrestleMania, your hero has no hope. And that's not a knock on the challenger. That's a credit. Ladies and gentlemen, my name